خدمات متنوعة ونوعية قدمتها العتبة العباسية المقدسة خلال شهر رمضان المبارك وأيام عيد الفطر، كان أحد دعائمها توفير وجبات لإفطار الزائرين، إذ بلغ عدد وجبات الإفطار المقدمة من مضيفها أكثر من 550 ألف وجبة، وزعت بصورة مباشرة على المستفيدين، ناهيك عن آلاف الوجبات الأخرى التي قدمت داخل قاعات الضيافة أو كوجبات سريعة. تممنا شهر رمضان بإرضاء زائرين أبي الفضل العباس زائرين الإمام الحسين عليه السلام بتقديم وجبات إفطار ووجبات سحور خلال الشهر الفضيل من بدايته لحد أيام العيد المبارك. وفي أيام العيد أيضا قدم قسم المضيف ويتشرف بهذه الخدمة بتقديم الوجبات للزائرين الكرام. وابتدأ المضيف بهذه الخدمة منذ اليوم الأول للشهر الفضيل ختاما بيوم العيد، إذ أخذت الخدمات المقدمة منحا تصاعديا وصولا إلى أيام الذروة في ليالي القدر المباركة والجمعة التي شهدت وفود أعداد كبيرة من الزائرين. وقد استطاع المضيف أن يسخر جميع إمكانياته وملكاته وأن يلبي احتياجاتهم وتشرف بخدمتهم.